واحد المعلومة عند اواني شعيب بغيت نصحها، ال solde ما كاينش غير السبت والحد، كاين على طول الاسبوع. بقاو معايا. جبنا لكم air fryer ب 499 درهم، راه كنعطيو معاها طراب فابور. كاين عندنا عجانه ايتيمات 599 درهم، فيها 5 ايترو ونص. كاين عندنا كذلك المقراج 99 درهم. كاين عندنا les blenders، les paninis. كاين عندنا هادشي زوين غتحتاجو بزاف في رمضان، هادو 5 ب 400 ريال ديال الزاج واعر. هادشي كامل 5 ب 400 ريال. هادو عاوتاني كنبيعو 6 ب 400 ريال، هادو غارقين. كاين عندنا حتى ال plat ديالهم 6 ب 20 درهم. كاين عندنا الطبيصلات كنبيعو 10 ب 400 ريال. هاد الطبسي هاد البلاطو 400 ريال. كاين داكشي زوين صراحة. هادو 10 دراهم. ال plateau effet cuir 20 درهم. شوفوا معايا ال cuir ديالو شحال زوين، الكبير ديالو 30 درهم. هاد ال solde الاخوان كاين عند اواني الشعيب المحلاتنا كاملين، ولكن هاد la vidéo كنديرو من المحل ديالنا في المدينة اللي جا en face مع شوفوا معايا هاد القرعة شحال واعرة، درنا لها غير 30 درهم، كيجي فيها العصير خطير حتى ديال الماء. كاين عندنا هاد ال carafe، جبنا لكم هاد المرار اللي بالرجيله ديالو كبير، عوض 100 درهم غتاخذوه غير ب 30 درهم، 600 ريال. واعر واعر هذا. كاين عندنا حتى هاد القريعات كيديروا 20 درهم، هادو راه قربوا يساليو، باقا فيهم شي حاجة قليله بزاف. هادو 10 دراهم، هادو 30 درهم، هادو تا هما 30 درهم، هادو 10 دراهم. كاين ما يدار. اللي بغى يستافد من ال solde في المواعين يقصد محلات اواني شعيب. هادو جوج ب 25 درهم. هادو paquet ديال الكيسان ب 5 دراهم. هادو 300 ريال. هادو جوج ب 50 درهم. بانيني 99 درهم، والكبيرة 149 درهم. وكاينه اللي كلها inox وفيها الكرانيت 199 درهم. هادي 299 درهم كتولي شوايه واعرة كلها inox عند اواني شعيب. الكيسان اللي كنا كنبيعوه ب 25 درهم سالاو، جبنا واحد ال design حسن منه زوين عليه، ها هو جوج باكيات ب 25 درهم، راه فيه زواقات زوينين. كاين عندنا هادي ب 10 درهم كتعصر فيها الليمون. كاين عندنا هادو باكية، شوف هاد الكيسان شحال واعرين، هادو غير solde الثمن ديالهم 5 دراهم باكية، راه ماشي الكاس. كاين عندنا هاد ال moule هذا الثمن ديالو 10 دراهم كيدخل الفران. كاين عندنا ديال الشباكيه، شوفوا معايا هاد القرعة شحال زوينة، الثمن ديالها 20 درهم. كاين عندنا حتى هاد الكاس 20 درهم. هادشي كامل ان شاء الله غادي تحتاجوه في رمضان، اجيو تقداوه من دابا، مازال تقريبا اقل من تقريبا 3 اسابيع. هاد ال carafe كيجي واعر الثمن ديالو غير 30 درهم. هاد الطبيصلات هادو غنبيع لكم 3 ب 400 ريال. كاين عندنا القراع ديال العطريه 5 ب 20 درهم. كاين داكشي زوين. عندنا الكيسان، جبنا هاد الموديل فيرزاتشي واعر 70 درهم. اواني الشعيب ارخص، غتاخذوا بلاطو ب 400 ريال 20 درهم. كاين عندنا باكية ديال الكيسان 5 درهم. هاد الكيسان كاملين اللي هنا ديال اتاي واعرين عوض 3000 ريال درنا لهم 70 درهم. زواقه واعرة، finition رائع، الثمن ديالو فقط 1400 ريال. هادو الثمن ديالهم 60 درهم. كاين عندنا الاخوان البانيني اللي كتولي شوية 299 درهم. عندنا الكرانيت 99 درهم، 99 درهم هذه راه ثقيلة، شوفوا معايا مزيان، وفيها العدد محدود جدا. 99 درهم البانيني، شوفوا معايا، mixeur professionnel معاه اخوان batteur، معاه hachoir، البانيو ديالو عوض 500 درهم. هاد ال pack هادو غتاخذوه ب 199 درهم، والعدد محدود جدا اللي غادي يقدر يسالي في اي لحظة عند اواني شعيب. كاين عندنا ال blender 199 درهم، جيرمان لاب ديال الزاج 180 درهم. الاخوان مرحبا بكم الاخوان باش تستافدوا من ارخص محل في المغرب. ال solde ان شاء الله غادي يكون مستمر طول الاسبوع. اللي بغى يستافد من هاد ال promotion الخيالية اللي كاين عند اواني شعيب، هاد la vidéo درت معكم من محل اواني شعيب المدينة، هذا هو بنك المغرب. اواني شعيب المدينة جا في الظهر ديال بنك المغرب، وجا en face مع السينما ليتوسيا اوتيل المامون. من هنا كاين البرانس، ومن هنا كاينه كره ارضية. الا وصلتي حدا كره ارضية سول غير على اواني شعيب غيجيبوك حتى المحل. حنا جينا في زنقه طاطا. هاد ال promotion الاخوان غادا تكون ان شاء الله في جميع محلات اواني شعيب، حتى في البرنوصي، القريعه، المحمدية، الرباط، الحي المحمدي. مرحبا بكم، اجيو تستافدوا من ارخص.